الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. صدق الله العظيم. حضرة رئيس الاحتفال المحترم وزملائي في الفصول، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية حول موضوع النار. إخواني، إن الله تبارك وتعالى خلق العباد لعبادته، وجعل الأجر والثواب جزاء بما كسبت أيديهم في هذه الدنيا، فجعل الجنة للعباد الذين يتبعون سبل الصلاح والتقوى ويتجهون إلى السعادة والفلاح، وجعل النار معدة للعباد وأعضاء الأسرة الإنسانية الذين يسيرون إلى الشر والفساد والعصيان والمروق من الأوامر الإلهية. إخواني، وقد وصف القرآن الكريم النار بأنها دار الكفار الفجار الذين جاحدوا بالعقائد الإسلامية وأحبوا أن يتبعوا خطوات الشيطان وأبنائه، فالنار لا تبقي أي شيء فيه ولا تذر، وستكون لواحة للبشر، كما ذكر الكتاب الخالد في الجزء 29: سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. فقد عين الله تبارك وتعالى زبانية على النار وخزنة لها، قد بلغ عدد هؤلاء الزبانية 19، وعلى رأسهم ملك يسمى مالكا، كما قال الله تبارك وتعالى: ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون. إخواني، اقرأوا هذه الآية الكريمة التي تنبهكم وتنذركم من عذاب النار التي تطلع على الأفئدة. قوموا بالقسط والعدل في شؤونكم وابذلوا جهودكم للاعتصام بحبل الله جميعا، ولا تفرقوا وتمسكوا بالعروة الوثقى التي لا انفصام لها، وعضوا عليها بالنواجذ، كما قال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى: قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. إخواني، قد بعث الله تعالى الأنبياء والرسل الذين هدوا الناس إلى الرشد والتقى، فمن آمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، ومن كفر به فيعذبه الله تعالى عذابا لا يعذبه أحدا من العالمين، كما قال الله تبارك وتعالى: فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. إخواني، أنتم تشاهدون إخوانكم في هذه الدنيا يرتكبون المعاصي والذنوب ويعمهون في ظلمات بعضها فوق بعض، ولكن الله تعالى يرق لهم ويرحمهم كي يتوبوا إلى الله وينيبوا إلى رحمته، فلما تابوا وأنابوا إلى الله تعالى دخلوا في النفوس المطمئنة التي هي في عباده الصالحين، وستدخل في الجنة التي تجري من تحتها الأنهار. وعكس ذلك، إذا استمر إخوانكم في اقتراف الذنوب يخدشهم الله تعالى، فتحرق بيوتهم وحوانيتهم وتخرب ممتلكاتهم ويطرحون في مكان صعيد، كما قال الله تبارك وتعالى: إن بطش ربك لشديد. إخواني، فتوبوا إلى الله توبة نصوحا، وخافوا مقام ربكم، وانهوا نفوسكم عن الهوى،
فإن الجنة هي مأواكم التي فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولكم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربكم. وأخيرا أدعو الله لي ولكم ولسائر المؤمنين أن يقدر لنا هذه الجنة وينقذنا من عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد